اي ربح المنتخب المغربي اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحده، قسما بالله الا مصدوم مصدوم. غنجيكم نيشان، zéro عاطفه، مع كل احترامي لا البنين لا المنتخب التونسي. تونس ما بقاتش كما ديال شحال هادي، المنتخب ديالها ولا جد عادي متوسط، مع كل احترامي لهم. البنين منتخب عادي. الخلاصه، هاد جوج ماتشات ماشي اختبار حقيقي. جيب لي نيجيريا، سير لعب مع نيجيريا في نيجيريا، سير لعب مع السنغال في السنغال، ماشي كل مرة بقاو نلعبوا في المغرب. خاص اختبار حقيقي باش نعرفوا واش واقفين على رجلينا. الحاجة الوحيدة اللي نقدر نتقبل هذا الماتش ديال اليوم، يخليني نتقبل الاداء ديال اليوم، هو انه وليد الركراكي اليوم جرب، ما دخلش بالتشكيله الاساسيه، جرب دخل زكريا الوحدي، دخل زحزوح، مهم دار mix، الكعبي بدا بالكعبي الرحيمي، مهم واحد الشلاضه باش يعرف كل لاعب والمستوى ديالو. بدا بادم ماسينا واش يقدر ي remplacer نايف اكرد. ولكن الخلاصه، هادشي ما كيطمئنش. ماتشات واخا لعبتي مع تونس، عرفت تونس عقده وشحال ما ربحناها، ولكن تونس ناقصه هاد العام، ماشي واعرين. تونس ماشي هي تونس ديال شحال هادي. ما نقدروش نحكموا على هاد الماتشات انك ضربتي تونس ب2-0 وربحتي البنين ب1-0. عيط على منتخبات واقفين، عيط لي على الكوت ديفوار، عيط لي على نيجيريا، عيط لي على السنغال، ديك الساعة عاد نشوفوا واش حنا واقفين ولا ما واقفينش. ماشي حتى كاس افريقيا عاد نبداو نقولوا حكا و مهم هادشي اللي كاين. السلام.